تكونوا كامل بصحة جيدة. جبت لكم اليوم وصفة حلويات لي روس، يعني وصفة بزاف بنينة وهايلة وما تستحقش مقادير بزاف وتجي بنينة بزاف. يعني ان شاء الله نتمنى انكم تجربوها وترجعوا لي الخبر عليها. كما قلت لكم درت وصفة بدو موديل ديفيرون. للمقادير نسحقوا بيضتين دوزو، نسحقوا 250 غرام من المارغرين تكونوا خرجتوها من قبل يعني باش تذوب معاكم. نسحقوا سي كاس الا ربع سكر ناعم، كاس الا ربع نشاء مايزنا، نسحقوا كاس الا ربع كاوكاو مطحون، نسحقوا 3 مغارف كبار كاكاو، مغرفة يعني فانيلا اللي تعطي لها نكهة خاصة للحلويات ديالكم، مغرفة خميرة كيميائية. نسحقوا كمان الى 3 كؤوس فرينة بصح 3 ميكونش معمر بزاف. نسحقوا سي هذا للتزيين دي دراجين. نسحقوا سي شوكولا، سوا شوكولا دادا ولا كاريدون اللي شريت انا، لي شوكولات اللي طيح. كامل هذه المقادير ونمروا الى طريقة التحضير. نسحقوا 250 غرام مارغرين، نحطوها dans un récipient. Voilà. 250 grammes de margarine dans un récipient. نزيدوا لها كأس إلا ربع سكر ناعم. Voilà. نوضعوا كامل المقادير dans un récipient. نزيدوا لها مغرفة صغيرة من لا فاني، une petite cuillère de vanille حطيت له يعني أنا غام. نزيدوا كاس إلا ربع من كاوكاو مطحون. زيدوه دون لاباط ديالكم راح يعطيلكم واحد المذاق صدقوني يعني ولا اروع. وضعوا كامل المقادير مع بعض. فوالا خلطوا جيدا هذه المكونات، يعني الزبده ديالكم لو بور ديالكم لازم تخرجوه يكون من درجة المطبخ دونك لا تمبيراتور امبيون. نزيدوا للخليط ديالنا ان اوف اونتي اي ان جون دوف يعني بيضه كامله مع صفر بيضه، ونحو لو بلون دوف ديال بيضه اللي بقات لنا. فوالا نخلطوا كامل جيدا المقادير حتى ينسجموا مع بعضهم يعني بواسطه اليدين سي ميو. تقدروا تخلطوا برك بالاصابع. فوالا نزيد لهم 3 مغارف كبار كاكاو، يعني من الأحسن يكون كاكاو ديالكم من النوعية الجيدة باش يعني تخرج لكم الحلويات ديالكم بنكهة خاصة ومليحة تكون لذيذة، نكهة شوكولا. فوالا كاكاو اللي تخيرو لازم يكون بنوعية جيدة، يعني سي تري امبورطون المذاق الكيكة ديالكم تكون أحسن وأحسن. فوالا نزيدو كاس إلا ربع نشاء مايزنا، زيدوه للخليط ديالكم تخلطوه كامل بيا حتى ينسجموا كامل المقادير ديالكم. يعني لما يزنا حتعطيلو ان كوتي يجي يعني ما يجيش يابس بزاف، يعني الحلويات ديالكم تكون طريه وهشيشه. فوالا ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش راني قاصده نفهم لكم. تخلطوا بواسطه الاصابع جيدا يعني ديليكاتمون. فوالا حتى يتخلطوا لكم كامل المقادير، الكاوكاو ديالكم، لا مايزينا، السكر الناعم، لا مارغرين اكسيتيرا، كامل المكونات. نزيدو هنايا 3 كيلات فرينة يعني 3 فيغ دو فارين. بصح البنات نقولكم سا ديبون النوعيات ديال الفرينه ديالكم، كاين الفرينه اللي تشرب بالخف، كاين اللي لا. انا خذات لي يعني 2 كيلات وشويه وربع، يعني مقداتليش 3 كؤوس. شربات لي بالخف العجينه ديالي. شوفوا يعني نتوما تشوفوا العجينه ديالكم لازم تكون طريه، يعني ملازمش تكون لكم بزاف يابسه. دوك نوري لكم القوام ديال العجينه ديالكم كيفاش راح يكون. شوفوا الكاس الاول درتو، الكاس الثاني راني نديرو تدريجيا يعني باش ما راح يتغلبكم بزاف. دونك évitez de faire à la fois. Donc verser de la farine petit à petit يعني باش ما راح يتغلبكم بزاف. فوالا تخلطوه جيدا حتى تلموا العجينه ديالكم. تعطيلكم عجينه ولا وتزيدوا باردون مغرفه ديال الخميره الكيميائيه مع لا فارين ديالكم.
c'est très important يطلع لكم شوية avec de la levure chimique, une petite cuillère de levure chimique. فوالا شوفوا يعني انا الكاس الثالث تاعي درت منه شويه برك، وشوفوا القوام ديال العجينه كيفاش لازم تكون. نرفد العجينه ديالي نقسمها الى قسمين، دو بارتي، نحطها دون زان بابي سولفوريزي فوالا باش ما تيبسليش، يعني كي نكون نخدم لا بروميير بات فوالا تلقاوها طريه. نبدا نفتح العجينه ديالي بواسطه جلد ولا كيس بلاستيكي. شوفوا القوام ديال العجينه ديالي ما تكونش بزاف رقيقه، ما تكونش بزاف خشينه كيما راكم تشوفوا. يعني جو فير دي رون كيما راكم تشوفوا هكذا على دو مون مول. انا خيرت ندير ان مول رون اي ان مول en forme d'un cœur، يعني خيرت دو موديل. راح تشوفوا معايا الموديل دوزيام. دوك بعد ما كملت كامل فتحت لاباط ديالي ودرتهم، درت لهم لا فورم اللي كنت حابتها، نحطهم داخل السنيوه ونحط لهم بابي كويسون، يعني باش كي طيب الحلوى ديالكم ريحه ما يشرحين يلصقوا لكم في السنيوه ويتنحوا لكم بكل سهوله. هلا هذه هي النتيجه. نحطهم في الفرن درجه 180 درجه 180 دوغري وما تخلوهمش بزاف سينو نحرق لكم. شوفوا انا درت ان دوزيام موديل اللي هو على شكل قوالب دي كور، سي ترو بو جيم بيان. نمروا الى طريقه تحضير كريمه الزبده. سحقوا كل هذه المقادير: 100 غرام مارغرين تكون يعني من درجه المطبخ، كاس الا ربع سكر ناعم يعني سكر غلاس et une petite cuillère de la vanilla. voilà استعملوا 100 غرام مارغرين وضعوها dans un récipient، يعني ما يعادل مغرفتين كبيرتين مارغرين، كاس إلا ربع سكر ناعم سكر غلاس، كاس إلا ربع من سكر ناعم، ونسحقو كمال إلى مغرفة صغيرة فانيلا تعطيلها يعني عطر وذوق ورائحة هايلة للكريمة ديالكم. نخلطوا كل بمضرب الكهربائي، الخلاط الكهربائي، تتحصلوا على هذا القوام. بعد ما طابت الحلوة ديالي وخرجتها من الفرن، هذه هي النتيجة. يعني جلي زيكولي دو بار دو لا كريم ديالي. نحكم اون بياس ديال الكاطو نديرلها شويه لا كريم، نجيب لا دوزيام بياس ونعبس عليها غير بشويه. يعني شوفوا لا كريم هذيك اللي تخرج لكم في لي اكستريميتي نديروها بالطريقه هذه بالاصابع. نحكم الشوكولا ديالي اللي هو كاري دور، على بالكم البنات عندها واحد الذوق ولا اروع. فوالا جي بري دو غران كاري، نقسمهم يعني مربعات صغار، نقسمهم هكا فريمون صغار، نفتتهم بطريقه هذه. يعني vous allez utiliser الموس يعاونكم بزاف. بعد ما كملت كامل قسمت لو شوكولا ديالي حنديرو دون لو با ماري. فوالا درتو دون زان بول، نزيدلو شويه حليب باش يعني لا تيكستور دو شوكولا ديالكم تجي تهبل. غوغاردي كيفاش خرج لي يعني شوكولا ديالي بعد ما درتلو كميه صغيره من الحليب فريمون خرج تهبل. وزدت لها 2 كويار ديال الزيت، راح تعطيلها شتو هاد لا بريونس، هي راح تعطيلها لا بريونس هذه اللمعان لي شوكولا ديالكم، يعني تخرج لكم ان ايفي ميغوار. يعني كي تشوفوها تلمع هذا بواسطه الزيت هذيك. فوالا نرفدو الحبه ديالي ونديرلها لو كلاصاج. كيما راكم تشوفوا الكلاصاج لازم يكون لكم بغيون هكذا. كملت كامل الحبه ديالي نكلاصيهم تري تري بيان بواسطه يعني une fourchette ça va vous aider. بعد ما كملت كامل الحبات ديالي جاي فيه دو موديل كيما راكم تشوفوا، واحد لو موديل غون دوزيام موديل كيما راكم تشوفوا درتو en forme des cœurs. j'aime bien le modèle. فوالا بعد ما كملت كامل كلاسيت
لو غلاساج ميغوار ديالي نمروا الى طريقة التزيين. جي برون شويه كاوكاو ملحي، نبدا نزين الحبات ديالي كامل بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. كيفاش باش راح يحكم لكم، راكم تسالوا كامل كيفاش يحكم لكم الكاوكاو. على بالكم واش ديروا، سوا لا كونفيتور سوا الشوكولا اللي بقات لكم، تجيبوا اصبعكم ودوروها كامل بهذه الطريقه، والتزيين يكون اختياري. ومن الفوق كيما راكم تشوفوا جي في دي دراجي ان كولور، ولي كور ديالي درت لهم شويه شوكولا اي ان بتي بو دو دراج. الشوكولا ديالي في لي كور ديالي درت لهم بواسطه لابوار تلقاوها في المحلات تنباع، ولا vous prenez un sachet وديروا به votre décoration. التزيين يكون اختياري، كل واحد واش يحب. كاين يحب لا نوع كوكو، كل vous êtes libre dans votre imagination. هذه هي حلوتنا اللي نهار اليوم. ان شاء الله تكون نال تعجبكم. عليكم غير تدخلوا لي جيم كومونتير et de s'abonner، ça fait toujours plaisir. نقولكم الى الملتقى في وصفات اخرى ان شاء الله.